السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم طريقه المخنفر. كيجي يا سلام، مقادير بسيطة وكيوجد في نفس الوقت، 5 دقائق يكون واجد وكيجي شهده تبارك الله. غير تبعوا معايا المقادير والطريقة التحضير. المقادير هما زلافه ونص وخماره، واحد المعلقة ديال الخميره ديال الدار. غناخذوا مولينيكس وغنديروا فيها كلشي على هاد الشكل. الزلافه الثانية هي نص زلافه خميره، صافي. الزلافه الاولى ديال الماء هي الزلافه الثالثه. نديرو الخليط ديالنا على هذا الشكل هذا، كيجي خاثر، وغنخليوه يختمر مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالو، وديك الساعة نوريكم كيفاش غنخبزو. صافي، غنديرو على هذا الشكل هكا، نزيدو واحد شويه، صافي. هانتوما كما كتشوفوا، صافي، غنخليوه يطيب. صافي، غنديرو هكا. نتوما الا كانت عندكم مقلة صغيرة غديروا غير مغرفه وحده، غير شوية بحال هكا، صافي، وغيتقب لينا. ما تجهلوش البوطه بزاف. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الخنفر ديال اليوم، جا محمر وجا شهده بمقادير بسيطه، ما فيه لا طحين الابيض لا حتى شي حاجة. وشكرا لكم التعليق ديالكم الزوينه، وما تنساوش بارطاجيو معايا الفيديو، وبسلام عليكم.